وبعد اللي حصل لبويكا في الجزء الاول بتعدي شهور وسنين، وبيظهر بطل تاني على الساحة اسمه زايكوف، شخص عنيف وشرس، لعب اكتر من 35 مباراة ما خسرش ولا واحدة منهم، والمنافس اللي بيقع قدامه بيعصره وبينزل منه مساجين صغيرين، وده المقاتل الوحيد اللي بيعتمد عليه جاجا من بعد بويكا. بعدها جاجا بيكون خارج من مباراة في السجن، فبتقع منه فلوس، بيقول للشخص اللي بيمسح الطرقة خد الفلوس اللي وقعت، بيقول له مش عايز من وشك حاجة. جاجا بيسمع الصوت وبينصدم لان ده بيكون بويكا، بيروح ورا الزنزانة وبيقول له بص انا بسببك عملت فلوس كتير جدا، فانا هدبر لك زنزانة كويسة وشغلانة احسن من دي. بيقول له انا مش عايز ده، لو عايز تساعدني بجد رجعني الحلبة تاني. بيقول له انت اتجننت، خليني وافقتك ونزلت الحلبة قدام منافس ضعيف، هتعمل ايه قدام واحد زي زايكوف لو لمحك على الحلبة هيشرب من دمك. هو بيسيبه ويمشي. بويكا بيروح يطلب تخفيف للمدة بتاعته، ولكن الضابط ده بيقول له انت مستهون بالجرائم اللي انت ارتكبتها، انت علشان تقف قدام المحكمة وتطالب بتخفيف العقوبة لازم تقضي هنا 15 سنة كمان على الاقل. بعدها بيرجع الزنزانة وبيبدأ يتمرن على رجله علشان يعرف يقف عليها تاني. هو في الوقت ده بيعلنوا عن مسابقة جديدة عالمية منظمة في سجن جورجيا. المسابقة دي بتضم افضل 8 ملاكمين في العالم، واللي هيكسب المسابقة دي هتكون جايزته الحرية، واللي هيثبت انه افضل مقاتل في السجن هيشارك في البطولة دي. طبعا زايكوف بيخلص على كل الملاكمين اللي في السجن وبيكون هو المؤهل. وفي الوقت ده بويكا بيحلق شعره وبيرجع على الحلبة، بيمس على زايكوف وبيقول له انا البطل هنا يلا، ولكن الحرس بياخدوه علشان يرموه بره، ولكن جاجا بيقول لهم سيبوه يلعب. الحرس بيسيبوه وبويكا بيطلع على الحلبة وبيقلع التيشيرت، بيعمل في زايكوف حاجات ما بتحصلش غير خميس وتلات، بيكسر عظم وشه وبياخده يمين في شمال، بيديله الفينش الاخير وبيكسب الماتش. وبكده بويكا اتأهل للبطولة، ولك ان تتخيل عمل ده كله وهو عنده كسر في رجله. المهم بياخدوا بويكا علشان ينقلوه على السجن اللي هتتلعب في البطولة. بيوصل هناك وبيكون وصل السبع ملاكمين اللي هيشاركوا في المسابقة، كل واحد فيهم بيبدأ يعرف نفسه للضابط. اول واحد فيهم بيكون اسمه تشايلان من كوريا ودخل السجن بسبب جريمة قتل. اللي بعده بيكون اسمه اندرو من كرواتيا واتسجن بسبب انه قتل 2. اللي بعده اسمه بيتر قتل 3. اللي بعده بويكا وده كلنا عارفينه. اللي بعده رودريجو حرامي قد الدنيا من البرازيل. اللي بعده تيربو لسانه طويل وبيحب يهزر كتير متهم بجريمة قتل مزدوج من امريكا. واخيرا راؤول اللي شايف نفسه من وسطهم لانه كان ظابط واتحبس بتهمة تهريب وقتل واتحكم عليه بمؤبد. هو ما حدش يعرف ده غير المسؤولين والظباط. جورد بيديلهم المعلومات اللي هيمشوا عليها، هو بيقول لهم كل واحد فيكم ملوش غير ساعة واحدة يتدرب فيها وباقي اليوم شغل. هو في الوقت ده بيوصل السبعة اللي كل واحد فيهم مسؤول عن سجين من اللي في المسابقة، بيجمعهم رايز اللي هو منظم البطولة، واللاعب بتاعه هو راؤول. هو بيقول لهم انتوا دفعتوا مبالغ كبيرة جدا علشان تجيبوا لعيبتكم هنا، ويا بخت اللي المقاتل بتاعه هيكسب النهائي. طبعا هياخد فلوس بالكوم، والحرس في وقتها بياخدوا اللعيبة ينزلوهم شغل. الشغل ده بيقلل من لياقة المقاتل لانه بيفضل طول اليوم يكسر في الصاخ. اللعيبة بتكون كلها شغالة وراؤول قاعد مفخد تحت الشمسية. اللعيبة بتاخد بالها من ده لكن محدش بيقدر يتكلم. بعدها بيرجعوا السجن وبيبدأوا تدريب، وجورد بيدخل لراؤول وبيديله العلبة دي اللي بيكون فيها حقن منشطة. هو ما بيتدربش زي باقي اللعيبة، بيكون ليه مكان خاص وبيتدرب على البني ادمين ابن الهرمة. المهم بتبدأ اول جولة في البطولة، وبويكا بيكون خايف جدا من رجله، وبتبدأ المباراة الاولى بين البرازيلي واليوناني، ولا بيكون مسيطر طول وعرض رودريجو البرازيلي، وبيمسح بوش الواد الحلبة وبيكسر عظمه وبيكسب الماتش. تاني جولة بيكون اندرو الكرواتي والتيربو الامريكي، وتيربو هو اللي بيكون مسيطر وبيكون مكسر عظم الواد وبيلعب في وشه البخت، بيخلص عليه وبيكسب الماتش. الجولة اللي بعدها بتكون بويكا ضد الفرنسي جون، وجاجا بيكون خايف جدا علشان رجل بويكا، ولكن بويكا بيفاجئ الجميع وبيقدم اداء خرافي. بذمتك يا جدع ده منظر واحد رجليه مكسوره، امال انا بقى ايه مشلول؟ المهم بيعرف يتعامل وبيكسب الماتش بجداره. الماتش اللي بعده بيكون راؤول الكولومبي ضد تشاي الكوري، فيل ضد نمله، ما هي ماشيه كوسه بقى. المهم راؤول ابن الهرمه بيفضل يلعب بالواد الكوري زي القطه ما بتلعب بالفار، هو بيكسب بكل سهوله. بعدها جورد بيروح للعيبه اللي خسروا وبيقول لهم جود لاك. اللعيبه بيجهزوا شنطهم علشان كل واحد يرجع السجن اللي جه منه. العساكر بياخدوهم ولكن بيسيبوهم بره، هو مره واحده بيضربوهم بالرصاص ولاد الصرمه. تاني يوم
اللعيبه كالعاده بتنزل تكسر في الصخر وبيربطوا بويكا مع تيربو. بيقول له انا شفتك وانت بتلعب امبارح وعرفت ان رجليك مكسوره، ولما هنقف ضد بعض هكسر لك التانيه. فبويكا بياكل واحده بيفصل له النور وبيبدا القتال ما بينهم. الحارس بيبعدوهم عن بعض وبيحبسوهم انفرادي، والزنزانه بتكون يا دوب على قد الوقفه، يعني لو شخص 70 كيلو الباب ما يقفلش. تيربو بيفضل يتكلم مع بويكا ويلوم على اللي هو عمله، بويكا ما بيكونش قادر يتكلم بسبب الالم اللي حاسس بيه في رجله. بعدها بويكا بيتكلم مع تيربو وبيبداوا يبقوا صحاب. تاني يوم بويكا بيقابل جاجا، هو بيقول له ان الظابط اللي اسمه جورد بيشغلهم في الصخر، وتيربو هو كمان بيقول نفس الكلام. جاجا بيغضب من الكلام ده وبيروح للظابط جورد، بيقول له انت ازاي تشغل المقاتلين في الصخر؟ بيقول لهم علشان رايزو هو اللي عايز كده. رايزو بيقول لهم انا بشغل اللعيبه بتاعتكم علشان يخسروا، لان مفيش غير لاعب واحد هو اللي هيكسب وهو راؤول. بيقولوا له طب واللعيبه بتاعتنا؟ بيقول لهم تقدروا تنزلوا دلوقتي وتراهنوا بفلوسكم على راؤول وتسيبكم من اللعيبه الضعيفه اللي معاكم دي، وكده كل واحد فيكم هيبقى كسب مكسب كويس. جاجا بيقول له تضمن لي ان بويكا يخسر؟ بيقول له اضمن لك ده. تاني يوم بويكا وتيربو بيتفقوا انهم هيعتبروا الشغل ده تمرين، وفعلا بيتدربوا وهم شغالين. بعدها تيربو بيقول لبويكا انا قررت اخش البطوله دي علشان اولادي، معايا ولد وبنت بقالي فتره كبيره ما شفتهمش، انت بقى دخلت المسابقه دي ليه؟ بيقول له علشان اثبت للكل ان اقوى مقاتل في العالم، انا عشت طول حياتي اتدرب علشان اثبت ده، وتاني حاجه انقذ حياتي، احنا هنا مش بنقاتل على الحلبه بس، احنا هنا بنصارع الموت. بعدها رجليه بتوجعه، فتيربو بيديله الاعشاب دي وبيقول له خد دي وحطها على رجلك هتبقى احسن من الاول. بعدها جاجا بيجيب فلوسه وبيحط الرهان، وبتكون المباريات اللي بعد كده هيلعب بويكا ضد رودريجو وتيربو ضد راؤول، وفعلا بتبدا مباراه رودريجو وبويكا، وللامانه بيعملوا ماتش جبار. الاتنين بيكونوا اجمد من بعض في كل حاجه، الاتنين مفيش حد فيهم افضل من التاني، ولو قلت لي تختار مين يكسب هقولك بويكا طبعا، انت هتهزر ولا ايه؟ وفعلا الولا بويكا ابن اللعيبه بيحط عليه وبيكسب، وبروح رياضيه بيروح يسلم عليه وبيقول له عاش يا وحش. بعدها بياخدوه في نفس المكان بره وبيخلصوا عليه. بعدها رايز بيقول للمدير جورد الواد اللي اسمه بويكا ده مش سهل ابدا، واكيد صاحبه الامريكي مش سهل زيه، انا قلقان الواد الامريكي يكسب راؤول. بيقول له ما تقلقش انا هعمل معاه الصح. بياخد الحرس وبيكسر عظم تيربو قبل الماتش. بويكا بيقول له مين اللي عمل فيك كده؟ بيقول له المدير، ما تشغلش بالك انت وروح اتدرب. وفعلا بويكا بيروح التدريب وراؤول بيروح له، بيقول له انا سمعت عنك كتير، سمعت انك افضل مقاتل في العالم، وسمعت كمان ان في مقاتل امريكا علم عليك وكسر رجلك، بعد ما اخلص على زميلك هلعب قدامك واكسر لك التانية، وكمان هكسر وشك واخليك ترجع تمسح الحمامات تاني. بويكا بيقول له يا مصبر الوحش على الجحش عايز يا عم، وبيقول له هوفر كلامي وهرد عليك في الحلبة. بعدها بيكمل تدريب وراؤول بيروح يتدرب علشان ماتش تيربو، وتيربو ما بيكونش قادر يحرك جسمه من الضرب اللي اخده من الحرس، وبويكا ما بيكونش عارف يساعده. تاني يوم وهم رايحين على الشغل بويكا بيقول له انت مش هتعرف تكسب الكلب راؤول بحالتك دي، انت لازم تهرب. بيقول له لا انا هقاتل. بيقول له بحالتك دي انت مش هتعرف تكسبه. بيقول له مش مهم هخسر وارجع مكاني تاني. بيرد عليه عم حنبولو وبيقول له مفيش الكلام ده، اللاعب اللي بيخسر بيموت بعدها على طول. بويكا بيقول له صدقتني انا هكسر السلسله دي وانت تهرب على الغابه. وفعلا بويكا بيبدا يكسر السلسله والحرس بياخدوا بالهم وبييجوا جري عليهم. بويكا وتيربو بيعملوا ميكس جبار وبيضربوا كتير منهم. بويكا بياخد المفاتيح وبيفك السلسله وفعلا بيهربوا، ولكن بيجي العسكري ده وبيضربه في وشه بيغمى عليه. بيصحى يلاقي نفسه متسلسل وبيسالوه عن تيربو. بيقول لهم انا عايز اقابل جاجا. بيقول له هو انت فاكر ان جاجا يقدر يساعدك؟ بيقول لهم لا هيساعدنا علشان الفلوس اللي مراهن عليا بيها. مره واحده بيظهر جاجا بيقول له اسكت انت ما تعرفش اللي حصل، مش انا غيرت رايي وحطيت فلوس الرهان لصالح راؤول، اصل انت بصراحه هتخسر وانا ما عنديش استعداد اخسر جنيه واحد من فلوسي، ده انا ممكن اتشال لو ده حصل. بويكا بيقول له انت انسان حقير ووعد مني اللي هزعلك على كل فلوسك اللي انت بتحبها. هو فعلا بيبدا اليوم الاخير اللي هيحدد مين البطل، واغلب الناس بتكون حاطه الرهان على راؤول. بتبدا الجوله وراؤول بيكون مسيطر طول بعرض في الماتش، بويكا بياكل ضرب ومن كتر الضرب اللي بياخده بيدوخ، ولكن بيفوق عليه من تاني وبيخش في اجواء الماتش، ولسه هيستخدم رجليه ولكن راؤول ابن الهرمه بيمسكه منها وبيكسرها له، وكل اللي حاطط رهان على راؤول بيكون في منتهى السعاده. ولكن جاجا بيقول لهم لسه مش ده اخر بويكا. فعلا بويكا بيقدر يفك رجله، ولكن ابن الصرمه بيكون مركز على رجليه المكسوره فبيسيطر اكتر في المباراه، ورغم ان جسمه كبير بيعرف يستخدم رجليه الاتنين كويس، بيرفس بيهم بويكا بيجيبه على الارض. بويكا
ما بيكونش قادر يتحرك من رجليه، ولكن بيفتكر انه لو خسر الماتش هيبقى خسر كل حياته. فبياخد القماشة اللي في المساحة وبيربطها على رجله وبيبدأ يقف من تاني وبيطلع له على الحلبة. بيكون راؤول بيحتفل وفاكر نفسه كسب، فبيبص وراه بيلاقي بويكا واقف زي الاسد بيسقف له بسخرية، وبمجرد ما بيقرب منه بياخد اول بوكس، ومن بعدها عينك ما تشوف الا بويكا وهو بيمرجحه على الحلبة. الجمهور كله بيبدأ يشجع بويكا اللي بيكون نازل واكل شارب نايم قايم طاحن راؤول على الحلبة، وبيكسر رجل راؤول بنفس رجليه المكسورة. راؤول بيفضل يصوت من الألم، وبويكا بيكسب الماتش وبيثبت انه اقوى مقاتل في العالم، والكل بيكون في منتهى الذهول من اللي حصل. وجاجا بيقول لزيكو انت خسرت لي كل فلوسي يا ابن الارمة وربنا يخلص عليك. وهو في الوقت ده جورد بيروح لبويكا وبيقول له انت صحيح كسبت لكن مش هتنول حريتك لانك كنت السبب الرئيسي في تهريب تيربو، هترجع لسجنك القديم تاني. بويكا بيقول له مش مهم، المهم ان حققت اللي جاي علشانه. بيقول له يلا العربيه مستنياك. بياخدوه ولكن بينزلوه في نفس المكان اللي بيقتلوا فيه اللعيبه، وبيكونوا خلاص هيقتلوا زي اللي قبله، ولكن بيحضر في وقتها تيربو وبيخلص على كل العساكر اللي في المكان. بعدها بيركب العربيه مع جاجا وبيديله الشنطه دي، بيفتحها بيلاقيها مليانه فلوس. جاجا بيقول له ده نصيبك، انا حطيت رهان عليك لان كنت عارف انك هتكسب. تقول لي بقى ركبتك مكسوره، عينك مشعوره، ودانك مخرومه، لو هتلعب بصباع واحد هتفضل افضل مقاتل في العالم، هو دلوقتي انت راجل حر وكمان مليونير، ايه شعورك؟ بيقول له نزلني هنا. هو فعلا بينزله وبيودع صاحبه وبيفضل يجري في الشارع من الفرحه. وهنا بينتهي الفيلم.